علم كان. الله. راح طول برض الطاف. الله. ويلا. ما شاء الله. والله علم كان وفزع عباس لو عنده. ما شاء الله. علم كان. الله الله الله. شنو؟ احتار الزينة بالدوير. شنو؟ الله. ما شاء الله. احتار الزينة بالدوير. علم كان خيم محترقة وين تحط رقية. الخيم محترقة وين تحط رقية. عافية عليك، عافية. عافية المن؟ للشاعر حسين الفيصلي. بارك الله بيك وبيه. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله. يا الله. أخينا مات يا زينب الطشار بين الناس والكاتل ما يلم. الله. اقري الفاتحة الظهري واقري الفاتحة العباس يا عمود وراعي الجود ما موجود خويا. عافية. وين اروح حالي يبكي على كافي. وين اروح ماكو بالطاف وفاضي. الله الله الله. اخينا مات يا زينب والطشار بين الناس والكاتل ما يلم. الله الله يوفقك يا حبيبي. هاي بس. الله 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 الله. هاي شوف بس برخصتكم. انا احكم له ملا، اتمنى انا احكم له. برخصتكم بس برخصتكم. انا هالمرة شلونك حبيبي؟ باذن الله. ايوه. انا هم عندي شو وياه هالمرة. موفق ان شاء الله. موفق. انا اذا يخليني موفق ان شاء الله. ملا حبيبي. إيه. الله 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 الله. اتوسل لك اكتب لك منا لما نصير شاب شايب بعد. موفق يا حبيبي. طبعا تحية لك. وبعد قحطان ما ابا اكتب لك. محمد باقر. انت ما اكتب لك بعد. لا تكتب، ما أريد. كله يم محمد. حياك الله والله يحفظ وليدك ان شاء الله. من هذا المنبر اتقدم بالشكر الجزيل حصرا لخادم الحسين الدكتور الحاج عماد مهدي الزبيدي. سنت. احسنت. سنت. هذا من احد اعمدة هذا البرنامج حتى التموا خدمة الحسين ووصلنا الى ما وصلنا عليه، استثناء وهذا طلب ان يكون معي كذلك الطفل الى النهائي. صلوا على محمد وآل محمد. احسنتم احسنتم احسنتم. بطل. الشاعر احسنت. احمد ماجد الكلابي. الله. لا قول للشاعر واثق العيساوي. الشاعر واثق العيساوي. لك. جيبه. تعال تعال تعال، بدنا هديه من الشيخ. الله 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 الله. حبيبي. تعال سلم على الشيخ، تعال. تعال هنا. سلم على الشيخ، سلم على الشيخ وقعد. يلا. اول قعد. اطلع بيت راي. هسه اوقف اوقف. من الحكم؟ اوقف اوقف. انت حكم. لحظة. لحظة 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 خو. لا راح ياخذون مكاني. تقيمني. راح يقرا. تعال تعال قيم الاثنين اثنين. ايه ايش رايك فينا؟ يا جاك الشيخ، جاك الشيخ. حمود جاك الشيخ. كراما صبرنا عنكم محال، إن حالي الله، الله، من الله، الله. جفاكم شر حال. شنو رايك بينا؟ ايش رايك فينا؟ زينين؟ نفتهم؟ الاسم الكامل والعشيره. محمد باقر قحطان الطائي. طائي ما شاء الله. اقول الله. هذا عمي، هذا طائي ابن عمك شيخنا، بارك الله بيك. والده موجود. احنا اثنين ولد اي والله عمنا. صح، لعبتها شيخ صح. عبد الصاحب وانا اثنيناتنا. احسنتم. موفق يا احسنتم. حبيبي. يلا خليك بمكانك، انا جايك. خليك كمل. عافية ابو جاسم. مال شجريان. عافية ابو جاسم. شفته؟ ورده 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 ورده. محمد. محمد حباب، وحده وحده هاي. اكيد ماكو تعليق. سيد تعليق سيد، بس وحده وحده، خل نسوي وحده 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 هاي الترل سوا. يلا. عشقت حسين ابو اليمه وضعت احزانه وهمومه، واللي يلومني بعشقه غابت عنه معلومة. الله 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 الله، بارك الله بارك الله. والعشق بقانون حتى تعاشق اللهم صل على تلومه. محمد. انا هلطم ليش ما هلطم وما مسلبه هدومه. حسين الله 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 الله. يا حسين. احسنت. جميل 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 جميل. اهلك. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. موفق ان شاء الله، اتمنى لك الموفقيه حبيبي ملا، الله يبارك فيك ان شاء الله. خليك يمي مسك. حتى ننتقل الى اجواء اللحظات الاخيرة، وهي اعلان نتائج هذه الجولة. أنا الحمد لله أشكر والدي لأن وقفت على هيك منظر. حيل فرحت، حيل فرحت إن أكو هيك لجنة متواضعين وعمالقة بالردة الحسينية.